يقنعني ان هاي شيء طبيعي. في نهاية المباراة الافتتاحية بكأس العالم بين قطر والإكوادور صار هالشيء الغريب، الجمهور الياباني قرر ينظف الملعب حتى مو مباراتهم. Let me help you guys. Thank you. ولما سألتهم عن السبب اللي يخليهم ينظفون شيء هم ما لهم علاقة فيه، كان الجواب We never leave, Japanese never leave rubbish behind us. We respect the place. Not for the cameras. نطلب الكاميرا. واو انا توقعت واقفين بس طلع عليك نهاية الملعب قاعد ينظفون متوسعين كل مكان. هاي شيء سمعت عنه بس ما توقعت انه هو واقعي بهالطريقة. واو فوق ذي كله شالوا الاعلام من الارض حطوهم اغلبهم على الكراسي واخذوهم بالاحترام. ريسبكت.